هواوي P20 برو ضد الجالكسي نوت 8. المقارنة اللي كثير منكم طلبها وحنشوف من خلالها جوال 2018 يقدر يفوز على نوت 8 من 2017 ولا لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ونتكلم على الهواوي P20 برو ضد السامسونج جالكسي نوت 8. المقارنة هذه يمكن تكون آخر المقارنات اللي حنخلي من خلالها موجود ال P20 برو إلا إذا جو منافسين آخرين، وبالفعل حنصير نعرف هل هذا الجوال كفؤ ولا لا. من باب التذكير، الجوال ذا مر علينا بمجموعة مقارنات كثيرة. أولها كانت مع الجالكسي 9 بلس وكان في تقارب كبير، ولكن فاز الاس 9 بلس. ونتكلم أيضا بعدها على الايفون اكس وقدر يفوز على الايفون اكس، وبرضها بعد البيكسل 2 قدر يفوز على البيكسل 2. والحين عندنا النوت 8. إذا ما شفت المقارنات الماضية عندك الروابط موجودة أسفل الفيديو، شوف النتائج حقتها، هتلاقي انه في اشياء كثيره اختلفت في صناعه هواوي. والحين خلينا نرجع للمقارنه اللي عندنا اليوم ونتكلم على جهازين. الجهازين اللي عندنا هنا موجودين من خلالهم شفنا اشياء طلعت السنه هذه كانت تشبه بعض الاساسيات والاسلوب اللي طلع مع السامسونج. فمثلا الوان مميزه اللي طلعت بالاس 9 بلس، هذا الشيء سوته سامسونج مع الاس 8 بلس، ولقينا هنا لون السماوي مع النوت 8. ولكن هنا نزلوا اكثر من لون، ولون الشفق بحد ذاته كان مميز. فتلاقي انه في الاسلوب حق الضمان، هنا ايش الضمان كان مفروض 6 شهور ب 300 ريال سعر رمزي يسوي لك تبديل، وحنشوفها خلال الفيديو. هنا لا، 6 شهور بدون فلوس يلا. ففي منافسه قاعده تصير بين الجهازين كلهم بنظام الاندرويد. التحديثات تجي متقاربه لبعض لوقت الاطلاق حقها، وفي منافسه كبيره. وبالفعل تلاقي انه الميت والبي اقرب اثنين ينافسوا النوت والاس. خلاص من ناحية السامسونج والهواوي صاروا جدا متقاربين ببعض المنافسة. نرجع لتفاصيل المنافسة هذه والأرقام والحقائق اللي حتخلينا نشوف مين اللي حيقدر يفوز. أول حاجة نروح على طول التصميم والبناء. التصميم والبناء. النوت 8 أكبر حجماً وسماكة، ويجي بواجهة كلها شاشة من غير نتوء أو دقن، ويملك حواف مائلة تسهل مسكة الجوال. وأيضاً جسم الجهاز بيتكون من الزجاج والألمنيوم. ال P20 برو من هواوي جاب واجهة أغلبها شاشة، وأيضاً فيها نتوء من الأعلى ودقن من الأسفل. يشمل زر البصمة و3 عدسات بشكل طولي، والجهاز في يدك يعطيك إحساس فخامة جدا رايقة. كل الجهازين جابوا ألوان مميزة هذه السنة، أو لحظة السنة الماضية لما نتكلم على نوت 8. وأيضا لما نقول عن الكفة ترجح عند مين، فتحديد الأجمل هو ذوق شخصي، لكن نطلع العيوب في التصميمين. فنقول إنه النوت يعيبه موقع زر البصمة اللي يخليك تحط إصبعك على الكاميرا كثير من الأحيان بالغلط، والP20 برو يعيب وجود بروز للكاميرا الخلفية. كذا نقدر نقول إن كل الجهازين يحصلوا على نقطة. الشاشة، النوت 8 يقدم شاشة الأموليد 6.3 تشكل 83% من الواجهة بدقة 2960 في 1440 وكثافة 521 بكسل لكل إنش. حوافها مائلة وتدعم ال AOD Always On Display وحماية Gorilla Glass 5. يدعم ال HDR 10 في المحتوى وال 3D Touch لزر المنزل. ال P20 برو يقدم شاشة OLED بحجم 6.1 إنش تشكل 82% من الواجهة بدقة 2240 في 1080 وكثافة 408 بكسل مع وجود نتوء علوي قابل للإخفاء، وجزء سفلي يحمل زر البصمة. وتدعم أيضاً ال Always On Display، ولكن يبغالك تفعله من الإعدادات. الحين لو نتكلم عن الكفة، فهنا تفوق ملحوظ حيكون للنوت 8 في هذه الفقرة، وأكيد نقدر قرار موجود من نفس هواوي أنهم يقللوا الدقة بحكم أنهم يوفروا لك بطارية وعمر أطول للتشغيل. الشاشتين كلهم عندهم نضوج جدا كبير، الحواف المايلة اللي هنا والسلاسة في التصميم اللي موجودة هنا. الألوان مشبعة والإمكانيات جدا كويسة، ولكن برضو الأرقام هي اللي تحدد. النظام، النوت 8 يحمل نظام تشغيل أندرويد 8 وواجهة سامسونج تاتش ويز اللي فيها الوصول السريع في الحواف والإمكانيات التسهيلية للوصول للتطبيقات. ال P20 برو يحمل نظام تشغيل أندرويد 8.1 وأيضا واجهة هواوي اللي هي 8.1 لموشن UI. أيضاً النظام يدعم الذكاء الصناعي اللي كلنا شفناه في الميت 10 برو، وهو مفيد طبعاً، لكن الفائدة الملحوظة حتكون على الكاميرا والألعاب والبطارية. أيضاً تسهيل استخدام اليد الواحدة موجودة عندك. فالكفة نوعاً ما ترجح عند ال P20 برو، لأنهم قدروا يجيبوا النظام من آخر إصدار على طول من أول علبة، وفي عمر السنة بينهم تقريباً للجوالين. ونتكلم عن وجود الذكاء الصناعي اللي موجود في الهواوي P20 برو. الجوالين بنظام الأندرويد
اندرويد، وكل واحد منهم يجي له التحديثات مع الواجهه التشغيليه، فهنا تتاخر التحديثات لانه مو الاندرويد خام اللي موجود عليهم. فهنا نقدر نوضح انه الجوالين لما يتنافسوا على مين يجيب التحديث اول، نوعا ما الهواوي P20 برو هو اللي يجيب التحديث اول لمنطقتنا، ولكن يظل أحياناً يتفوق الثاني. المعالج وقوة الأداء. النوت 8 يحمل معالج الإكسينوس اللي يوصلنا في المنطقة العربية 8895 ثماني الأنوية بترددات 2.3 و1.7 وذاكرة عشوائية 6 جيجا بايت. هواوي تقدم معالج الكيرن 970 ثماني الأنوية من تصنيعها بتردد 2.36 و1.8 جيجا هرتز وذاكرة عشوائية 6 جيجا بايت، ومدعوم بالذكاء الصناعي اللي يقدم تعديلات مفيدة في الأداء بشكل عام. الكفة ترجح عند مين؟ اختبارات الأداء تعطي نتائج متقاربة إلى حد كبير مع تفوق بسيط للكيرن اللي موجود في P20 برو. الذكاء الصناعي نقطة ممتازة لصالح P20 برو في مناسبات معينة مثل الألعاب والكاميرا، وهنا نقدر نقول أنه في فرق تقريبا 6 أشهر بين الجوالين وإصدارهم، فهنا P20 برو كفته ترجح مع كامل التقدير للنوت 8 والعتاد القوي اللي قدمه في المعالج. لازم نخلي ببالنا أنه هذا أعلن في أوغست عام 2017 وهذا أعلن في فبراير عام 2018. نتكلم تقريبا على 5 أشهر فرق بين الاثنين وأكثر من ناحية المعالجات والأشياء. يعني حتى هنا لما استخدموا المعالج حق السنة الماضية، ولكن يظل أنه متى أعلن الجهاز هذا اللي كان قصدنا فيه. الكاميرا. النوت 8 يقدم كاميرتين خلفية بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7 و2.4، كلهم فيهم مثبت بصري وتقنية البكسل الثنائي. الكاميرا الأمامية تيجي بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.7 وتركيز تلقائي. P20 برو هو أول هاتف يجي 3 عدسات خلفية، الأولى RGB بدقة 40 ميجا بكسل وفتحة 1.8، الثانية مونوكروم بدقة 20 ميجا بكسل وفتحة 1.6، الثالثة تيليفوتو بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة 2.4. كل الكاميرات الثلاثة تدعم المثبت البصري. أما الكاميرا الأمامية فهي بدقة 24 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.0. لو تكلمنا على الصور الثابتة فحنلاقي أن الإضاءة تروح أكثر بكثير للP20 برو مع فارق الوقت بين الجهازين، وأيضا وجود العدسات والتركيز من هواوي على الصور اللي في الإضاءة الخافتة. ولو تكلمنا على صور البورتري فالأمثلة موجودة أمامكم، ونقدر نقول إنه الصورة أفضل بكثير لما نتكلم على النوت 8، تغبيش ممتاز وأفضل. في تقريب الصور تقريب 3 مرات يفوز على طول من ناحية P20 برو إنه أوبتيكال، بعدين نتكلم على الديجيتال زوم، فهنا نقدر نقول إنه في الزوم P20 برو بيعطينا أداء، ولكن ننتقل للإضاءة الخافتة. ومن ناحية الصور في الإضاءة الخافتة P20 برو يتفوق بجدارة، كون إنه الحساس أكبر ويأخذ 20% أكثر من ناحية الإضاءة، فتلاقي إنه الصور واضحة بشكل أحسن حتى لو كبرتها وكنت ماخذها بإضاءة خافتة. فهو بالفعل يضبط أمورك مرة في الإضاءة الخافتة، وهذا الشيء عنية ضبطته هواوي مع لايكا في هذه الكاميرا. أما من ناحية الفيديو فأكيد الفيديو هو اللي حيثبت لنا. هذا أيضا التصوير بالكاميرا الخلفية اللي موجود عندنا. أنا أمشي باتجاه الإضاءة، باتجاه الإضاءة هنا. والزر المليون والصوت عندكم الحين يجي من النوت 8. نجي ننتقل للصوت للهواوي P20. نرجع للنوت 8. خلينا نعطي وقت أطول الحين على الصوت نفسه، فهذا الصوت اللي قاعد يجي من نفس النوت 8. والحين ناخذ الصوت اللي يجي من P20 برو، ناخذ وقت أطول، لكن تكون كذا إضاءة أخف. الكاميرا الأمامية الحين الموجودة عندكم النوت نوت 8، وأيضا موجود عندكم الهواوي P20، فكلهم على نفس القاعدة الجوالين، فقاعدين نتمشى في تك بيلز. فعندنا الشيء أول حاجة خلينا نسويها، نسوي extension arm زي كذا stabilization.
وهنا ايضا خلينا نشوف الصوت انا قاعد اصور من الكاميرا الاماميه، كل الجوالين على نفس البعد. فالحين مثلا الصوت، اعطينا الصوت من النوت 8، هذا الصوت اللي موجود عندنا. وهنا موجود عندنا الصوت اللي يطلع مع الهواوي P20. اشياء اوكي، واضح مرة بعيد الصورة، بس برضو الاداء واضح عندكم. ولو شفنا الكفة ترجح عند مين فحنلاقي انه في صعوبة بالتعادل هنا، ولكن برضو يحدث التعادل كون انه كاميرا P20 Pro تتفوق في كثير من الاشياء، منها الصور الليلية في الاضاءة الخافتة، نتكلم على صور في انماط اكثر، نتكلم على بعض الاجتهاد اللي جدا رايق من ناحية AI والتعديل اللي يزبط بشكل ممتاز، والكاميرا تعدل نفسها بنفسها وتعرف انت ايش تبغى تصور، ففيها راحة. ولكن هالشيء تقدر تضبطه في النوت 8 في نمط البرو، ولكن لازم تكون برو على اساس تقدر تسوي هذا الشيء. والفيديوهات بين الجوالين في المثبت البصري نقدر نلاقي انه في توازن، رغم انه شوية الكفة ترجح عند النوت 8، فهنا في تعادل جدا ملحوظ بين الاثنين. وانتم ايضا قولوا لي رايكم. الامان، النوت 8 يقدم سبل الحماية المعتادة من البصمة ورقم سري ونمط الوجه، ويضيف عليها قارئ قزحية العين. P20 Pro يقدم البصمة الشهيرة والسريعة جدا من هواوي. أيضا عندك الرقم السري، النمط، وأيضا التعرف على الوجه، لكن ممكن يفتح الوجه من صور في حالات نادرة يعني، ولكن يبغى لها تعديل كثير. أيضا نظام الأندرويد يقدم برامج لتتبع جهازك المفقود لكل الجهازين. الكفة ترجح عند مين؟ لو قلنا أنه الهاتفين تقريبا يقدمون نفس الخصائص في الحماية، الفرق الأبرز هو سرعة البصمة في الهواوي، وكذلك مكان البصمة السيء في النوت 8، لكن النوت يقدم قارئ قزحية للعين، وهي شيء أفضل كتقنية. لو تكلمنا فنعتبر التفوق هنا للنوت 8 مع كل التقدير للبصمة السريعة جدا اللي في الهواوي P20 Pro. كل الجوالين ما استغنوا عن البصمة، سواء البصمة في الجهة الأمامية على الهواوي P20 Pro أو في الجهة الخلفية اللي موجودة على نفس النوت 8، لأنهم من سبل الأمان ونقدر نقول السيفتي لك. ونكمل باقي الأمور هذه. الاتصال والتخزين، معظم تقنيات الاتصال متشابهة بين الجهازين، لكن النوت 8 يدعم تقنيات واي فاي وشبكات أكثر من P20 Pro. أيضا النوت 8 يدعم البلوتوث بالإصدار الخامس بعكس الهواوي اللي يدعم إصدار 4.2، لكن الهواوي يدعم شريحتين اتصال، أما النوت 8 يدعم شريحتين أو كرت ذاكرة مع شريحة. لو تكلمنا على منافذ السماعة فالنوت 8 في منفذ السماعة، ونتكلم أيضا على الوصلة اللي تجيك مع نفس جهاز P20 Pro. من ناحية توافقهم مع الأجهزة فحولهم المفروض أنهم متوافقين مع الأجهزة اللي حولهم كلهم نظام الأندرويد. P20 Pro تقدر توصله بالشاشة من خلال الوصلة اللي أبسط طريقتها من قطعة الدكس اللي لازم تجيبها مع النوت 8. تقدم نفس الأشياء ولكن الدكس تعطيك منافذ أكثر، وهنا نقدر نقول أنه تبريد الجهاز على الدكس حيكون برضو جيد. لو تكلمنا عن النسخة الجديدة النوت 8 يجيب مساحات تخزينية 64 128 أو 256 جيجا بايت، ولو تكلمنا على الذاكرة الخارجية فتدعم إلى 400 جيجا بايت لما تجيبها يعني وتقدر تدبرها. أما P20 Pro فيقدم المساحة إلى 128 جيجا بايت وما يدعم ذاكرة خارجية. P20 Pro عندنا هنا في المنطقة صار يدعم الفولتي ومكالمات الواي فاي. الحين الكفة ترجع عند مين؟ صعبة جدا، ولكن أكيد النوت 8 نقدر نقول أنه في خدمات اتصال أعلى، وجود كرت الذاكرة هذا بحد ذاته بيعطيني إمكانية أفضل، فإذا الكفة ترجع لعند النوت 8 مع كل التقدير لوجود الفولتي والمكالمات حقت الواي فاي على P20 Pro، لأنها بتفك أزمات إذا كان مزود الخدمة حقك يعطيك الخدمات هذه. لو تكلمنا عن البطارية فالنوت 8 يحمل بطارية 3300 ملي أمبير، يدعم الشحن السريع وأيضا الجوال يدعم الشحن اللاسلكي. الهواوي P20 Pro يقدم بطارية 4000 ملي أمبير. الجهاز ما يدعم الشحن اللاسلكي لكن يجي في العلبة الشاحن حق الشحن السريع أو الجهاز حق الشحن السريع. تفوق ملحوظ لصالح P20 Pro في الأداء. لما نتكلم على هذه النقطة فالكفة ترجح P20 Pro مع كامل التقدير للنوت 8 لدعمه الشحن اللاسلكي. من الفيديو الماضي كثير لاحظت انه يتكلم على الشحن اللاسلكي انه من الاساسيات تكون موجودة. فعليا معاكم حق انها مفروض انها من الاساسيات موجودة، ولكن لو نشوف على تبني الشحن اللاسلكي في عام 2017 لم يثبت جدارة كبيرة. يستخدمه فئة قليلة من الناس، وهي بالفعل الفئة اللي حتشتري سواء الايفون 8 الايفون اكس، تشتري جوالات الجالكسي اس او النوت لاخر كم سنة، او تشتري جوالات اخرى ما هي بالعموم ما هي
كثير منتشرة. فهنا نقول انه فئة نيش، فئة نوعية هي اللي تستعتمد على الشحن اللاسلكي. ولكن نروح برضه للأرقام. مزايا إضافية: النوت 8 يتميز بدعم الشحن اللاسلكي زي ما قبل شوي ذكرنا، والشحن السريع 2.0، ويقاوم الماء والغبار بمعيار ال IP68. ال P20 Pro ما يدعم الشحن اللاسلكي لكن يدعم الشحن السريع. الجهازين يدعمون مقاومة الماء والغبار لكن معيار هنا أقل شوي في ال IP67. النوت 8 يقدم منفذ سماعة، أما ال P20 Pro تخلى عنها ويوفر لك وصلة في الصندوق. النوت 8 يقدم سماعة واحدة أسفل الجهاز، لكن ال P20 Pro يعطيك صوت ستيريو من خلال سماعتين فوق وتحت. هواوي قدموا لون الشفق وهو لون مميز جدا لل P20، أما النوت 8 يقدمون ألوان تقليدية وجابوا لون مميز ولكن ما جانا، اللي هو لو تكلمنا عن الأزرق السماوي. سامسونج تستغل الحواف المائلة للشاشة لتقديم اختصارات تسهل عليك استخدامك، وهواوي أيضا في نظام التشغيل عندهم عدد من الخيارات والاختصارات المميزة. لكن لو تكلمنا على النقر وما النقر على الشاشة فهي أشياء على طول حتقدر تتبناها. وما ننسى نقطة القلم اللي بتعطيك خصائص إضافية ولكن مو الكل يحتاجها، ولكن اللي يحتاجوها بينبسطوا بالرسم وقص الأجزاء، وهذه كلها على النوت 8. أما ال P20 Pro ففيه مرسل انفراريد. حين لما تكلمنا على الخصائص من الآخر، الصوت هو اللي بيخلي الكفة ترجح هنا عند ال P20 Pro. مع كامل التقدير للقلم حق النوت 8 اللي إلى الحين هم الوحيدين اللي قادرين يعطوا قلم يعطي هذه الفئة تميز جدا عالي. الأسعار وخدمات ما بعد البيع: النوت 8 يباع حاليا ب 2699 ريال وبعروض الضمان التقليدية وفقا للمتاجر اللي تشتري منها، وفي عندك نظام النوت 8 كير ولكن للأسف انتهى وقته. أما الهواوي P20 Pro فينباع بسعر 2899 ريال بس يعطيك ال VIP حاليا لملاك ال P20 Pro، يشمل تبديل الشاشة لأول 6 شهور وخدمة تنظيف وخدمة النقش على الجهاز سواء صورة أو كتابة، وأيضا تعقيم الجهاز. فالضمان الرسمي لا زال مستمر ال P20 Pro إنه الجهاز الجديد الأخير. ونتكلم على السعر اللي كمان يعتبر معقول وقت الإطلاق، لأنه إحنا الحين النوت 8 نتكلم بعد 8-9 شهور من الإطلاق، فنتكلم إنه الكفة بالتأكيد ترجع عند ال P20 Pro. الحين نيجي لوقت التصويت قبل ما نعطي الفيردكت والحكم النهائي من ناحية الجوالين. أرى شخصيا أنه الجوالين نضوجهم جدا كبير، حجم الجوال هذا أكيد في اليد أكبر من حجم هذا الجوال، الخصائص جدا متقاربة، فحتلاقي لما أنت تيجي تخير واحد بين هذا وبين هذا الشيء الطبيعي اللي حقوله إذا أنت من محبين الأعمال وتبي بزنس وتبي القلم فعندك هذا موجود الجوال اللي هو النوت 8. إذا أنت تبغى ستايل الديزاين عندك سلسلة ال P من نفس هواوي، وهواوي نفسهم معترفين أنه سلسلة ال P هي للأناقة وللذوق. وأيضا نتكلم على الميت اللي سلسلة الكرف المفروض هي اللي موازية للنوت. منافسة جدا متقاربة بين اثنين، ويمكن الشيء اللي حيخلي ال P20 Pro كفته ترجح نوعا ما الضمان، البطارية، ونتكلم أيضا على إنه جديد نوعا ما، فأيضا السعر مغري وقت الإطلاق. سعر إطلاق هذا عن سعر إطلاق هذا وقت الإطلاق تفرق بشكل كبير. الكفة آخر شيء ترجع عند الهواوي P20 Pro. إذا تتفق معي فعندك موجود الاستفتاء على الشاشة، وأيضا نتكلم إنه احترام وتقدير كامل للنوت 8. شخصيا أرى النوت 8 من أجمل الأجهزة واستخدمته لفترة جدا طويلة، يعني شهر شهرين وأنا قاعد أستخدم في الجوال. ليش؟ لأنه بالفعل يغنيك عن كثير من أجهزة أخرى لما أنت تتكلم على نظام الأندرويد. ونتكلم على الحكم النهائي لما إنه الجوالين كفتهم تتعادل. ليش تتعادل؟ لأنه كل واحد قاعد ياخذ شيء ويعطي شيء، ما في سماعة في سماعة. هنا في نقدر نتكلم على تصوير ليلي أفضل، هنا تصوير ليلي مو بالجودة اللي موجودة في ال P20 Pro. يعني نتكلم بطارية 4000 هنا 3000 وشوي. يعني نتكلم على إمكانيات إضافية حطوها في الجوال ما هي موجودة هنا، وهنا في شاحن لاسلكي هنا ما هو موجود. ففي توازي بين كل واحد إيش قاعد يسوي بين الجوالين. المهم من نهاية الفيديو كل فيديو عندكم الاستفتاء موجود، ولكن الحين السؤال الإضافي المهم، وش المقارنة الجاية اللي ودكم نسويها؟ عندكم التفاصيل؟ أعطونا إياها في التعليق، أعطونا لايك، قولوا لنا نستمر في المقارنات ولا لا. خلال شهر رمضان عام 2018 اعطيناكم 4 مقارنات أو لا 5 مقارنات تطلع في القناة. تبونا نستمر في المقارنات ولا لا؟ اللايك هو اللي يثبت لنا رأيكم. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.